مرحبا، كيفكم؟ رجعت لكم فيديو جديد، وفيديو اليوم هيكون متنوع كتير. الفراشة الذهبية طلبته مني يعني فكرة الفيديو اني اعمل فيديو العرض، وانا اكيد من العين هادي قبل العين هادي. انت بس اطلبي يا فراشة ذهبية، وانتوا كمان اطلبوا واحكوا لي افكار. يعني مش شرط انه يكون، انا قناتي متنوعة كتير، وقناة الفراشة الذهبية حلوة كتير ومتنوعة ومفيدة، وهترك لكم رابط قناتها في صندوق الوصف. بتمنى الكل يروح عندها، هي صادقة جدا في الاشتراك. طبعا هاي قناة منوعات الفراشة الذهبية، وهاي فيديوهاتها حلوة كتير ومتنوعة في الحالات متنوعة يعني. وهترك لكم رابط قناتها في صندوق الوصف. بتمنى تروحوا لها وتشتركوا في قناتها وتشجعوها، لو بتحبوني روحوا لها واكتبوا عندها من طرف يارا. ويلا ننتقل للجد، ولا تنسوا تحطوا لنا اكبر لايك واشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. ويلا نتعلم مع بعض كيف بنعمل فيديو العرض. يلا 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 يلا. مرحبا، كيفكم؟ اليوم بدي أعلمكم طريقة تنزيل فيديو العرض. أول شي بتفتح الكروم. لما ندخل على كروم بنضغط على 3 نقط عشان نحول لسطح المكتب. بننزل لتحت وبنضغط عرض بإصدار سطح المكتب، وهيك تحول لشاشة كمبيوتر. وهيك شكل استوديو اليوتيوب على الكمبيوتر. لقيت هنبدأ بخطوات تنزيل فيديو العرض. الحين هنضغط على السهم المشار إليه. بعدها هنضغط على اختيار الملفات عشان ينقلنا على المعرض تبع الصور والفيديوهات. هنضغط على الملفات، وهي المعرض هنختار فيديو قصير جدا عشان يتم الشرح. وهي اخترنا الفيديو. هتظهر لنا الشاشة هذه للتحميل. تطلع هذه الشاشة. هنبدأ في التفاصيل. الحين هنكتب عنوان للفيديو. الحين هننزل على الوصف ونختار كلمات مفتاحية. نحاول نخلي الكلمات قوية تظهر في البحث. وهلأ هنختار صورة مصغرة تناسب الفيديو من المعرض. هيني هشوف ايش هختار. اخترت هذه الصورة، هي حملت في المربع الصغير، وهي هتحمل في المربع الكبير. وهلأ بنكون خلصنا من التفاصيل. هنسيب عناصر الفيديو، هنروح على مستوى العرض. لما ضغطنا على مستوى العرض هيظهر لنا الصفحة هذه. ثواني اكبر لكم شوي. هنشوف خاص وغير مدرج. لا، هنضغط على علني عشان يكون ظاهر عند الكل. واذا انتوا حابين انه يكون اول ما ينزل الفيديو يبدأ العرض، بتحطوا صحن ضبط الفيديو كعرض اول فوري. بالنسبة لي هذه الخطوة بحبهاش، لانه امرات بيكون في اخطاء في الفيديو بنظبط على كلمة ضبط موعد العرض عشان يكون الى وقت. اختار تاريخ يناسبنا وساعة زي ما انتوا شايفين. هاي اخترت التاريخ حطيت لكم سهم. طبعا كل اشي في اللي بتعملوه هيكون بالتفصيل الممل. حطيت. هاي بحط الساعة كم. وطبعا لازم تختاروا موعد ويوم يناسب المتابعين عشان تجيكم مشاهدات كتيرة. انا بشرح لكم بالتفصيل حسب الطلب. وهلا هنضغط على ضبط كعرض اول، بعديها نضغط على ضبط الجدول الزمني. هلا
هتظهر لكم هاي الصفحة هتضغطوا على اكس. هنروح على اليوتيوب ونفتح القناة تبعتنا زي ما انتم شايفين. فتحت اليوتيوب، هلا بفتح قناتي. بنفتح على الفيديوهات وبنلاقي فيديو العرض زي ما انتم شايفين. الفيديو العرض اللي انا عملته بالتوقيت والتاريخ وكل اشي عملناه. ولو لقينا اي خطأ في الفيديو بنروح على استوديو اليوتيوب في الكروم، نضغط على الفيديوهات المحملة ونروح على فيديو العرض، نضغط عليها يطلع لنا القلم. القلم هذا بيعدل لنا اي شي في الفيديو. هاي تفاصيل الفيديو. هلا بنشوف الخطأ، سواء اسم سواء حرف سواء صورة، اي حاجة وبنغيرها. بيكون نزل الفيديو بطريقة صح. وهيك بنكون خلصنا تعليم فيديو العرض. بس نسيت احكي لكم معلومة مش بسيطة يعني كبيرة. المهم المعلومة هي انه لما تيجي تحملوا فيديو العرض وهو بحمل تقفلوش الفون او تروحوا على برنامج تاني او على اليوتيوب. لازم يضلوا العرض مفتوح وهو بينزل، والا كل شغلكم هيروح خالص خالص خالص. كل تعبكم وجهدكم خالص هيروح. ولما تعملوا فيديو العرض عملوا واحدة واحدة عشان ما يخربش كل شغلكم. انا بنصحكم، انتوا حرين، بدكم خبصوا الفيديو إلكم، بس انا هاي نصيحتي. وبس هيك بنكون خلصنا الفيديو. لا تنسوا تحطوا لنا لايك كالعادة واشتراك بالقناة وايش نسيت كمان تعليق وشير، كل حاجة صعبة. لايك شير سبسكرايب كومنت اشتراك. باي.